عايزين دوشة. انت بتصور؟ لا. لا بتصور. ماي سد ويز بتبقى حاجة؟ ما بتبقاش حاجة. ماشي. ويز دي بتبقى فين ويز دي يا بابا؟ فين ويز؟ في الرابعة. father said come with me now. انت بتقول ايه يا مؤمن؟ عايز ايه؟ تبقى ماي ماذر. مالها؟ With him. هجاوب انا. ماي ماذر. نو بتبقى ايه؟ اوردرد. زين. اوردرد تو. ordered مين يا بني ادم؟ اوردرد مالنش. بلانش. my mother said to us. مين قص ده؟ احنا. زير. ده بره القوسين يا جزمه. زر ايه؟ يبقى ماي ماذر اوردرد اس. يور تبقى زير. اوردرد اس تو. هي طب ويور هتبقى ايه؟ ماما بتقول لنا كلوا اكلكم، يبقى ساعتها هتقول ماما بتقول لنا كله ان ناكل اكلنا احنا. زر صح؟ زر حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ المصحف شكلك هتضرب عشان انا لا مش هضرب. هتديني كشاف. لا مش هديك كشاف ولا هديك زفت على عينك. ما هتدي يا ابني حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ زم اور حيوان. باور. باور. صح يا حمزة. ماشي. قول تاني. ما تقولش. لا قولها بقى حضرتك تاني بقى احسن لك. ماي ماذر دي اوردر حاجة صاحبتي تو اس. ماي ماذر اوردر دي مين؟ ماي ماذر اوردر دي مين؟ ماي ماذر اوردر دي مين؟ ايه ده؟ ماي ماذر اوردر دي مين؟ استنى. ماي ماذر اوردر مين؟ فهمني مين؟ مين؟ اس. هي قلنا الكلام اللي بره الاقواس. اس. الكلام اللي بره الاقواس. انت هتبص لي على وشك، انت هتبص لي جاتك القرف. لا يا دي بص لي. الكلام اللي بره الاقواس ما فيش حاجه فيه بتتغير. طيب. الكلام اللي بره الخرا ما فيش حاجه فيه بتتنيل. يعني اصلا تنزل زي ما هي. طب ما تقول كده الصبح. ماشي ادينا اتنيلنا قلنا. ماذر اوردرد اس. تو. ايت. ويور هتبقى ايه؟ اور. بسم الله عليك. ولا اللي حواليك. لانش. اتنيل على عينك. شفت السهولة؟ انت اللي بتعقدها. شفت السيولة. انت اللي بتعقدها. انا مش عارف اتصير. كل ما اقول هتصير يوم يعدي عليا بتصير. خلص اخر واحدة. فازر سد جم ويز مينا. طب ما تجيبها انا يا بولا عشان خلاص. مالكش دعوة ببولا وزفت. فازر. هي فازر اوردرد. ايوه. انا عارف ان مي بتتحول تبقى ايه؟ استنى هم. اللهم صل على كامل النور. هم ناو. زين. طب وناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى زين. ناو بتبقى زي. على فكرة انت تعبتني ارهاقيا. والله يا مستر انت تعبتني. خلاص بقى عشان حيوان. مستر بجد مثلا انا تعبت. والله تعبت من كتر الضرب يعني. مؤمن عايز ايه؟ بس بقى عشان انا خلاص تعبت يعني. تعبت يعني. والنبي يا مستر تبعتها لي بعد كده. بس بقى عشان خلاص.